قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت جميلة بتدخل في جواز مزيف مع أكتر شاب بتكره عشان تترقى في العمل. فيا ترى يحبوا بعض ولا يفضلوا يتخانقوا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع يون ويو لين وهم شايلين اوكو وجاي وسون بعد ما سكروا وشربوا سوا، وبيفضل اوكي يتكلم عن الملابس اللي بتتغسل وهو سكران، ويون طبعا بيفضل مش طايقه خالص، وسون بتفضل تضرب فيه علشان عايزاه يبعد عن مديرها هيون، وبيفضلوا يتخانقوا كلهم طبعا بس بيودوهم، ويو بيقرر يمشي ومش طايق حد، ولين بتفكر مع يون في اللي عايزين يعملوه وانهم عايزين يعينوا اوك في فريق جديد، وبتقرر تمشي معاه وبتسيب الباب مفتوح. فبيعدي الوقت مع فوقان سون واوك وبيتصدموا من بعض انهم نايمين في نفس السرير وبيصرخوا، وبيتصدموا اكتر وبيصرخوا لما وجاي بيكون نايم معاهم اصلا في نفس السرير، ومش عارفين ايه اللي جابهم لهنا وايه اللي حصل، ووجاي بيكون مش عارف اوك مصدوم ليه اساسا بما انه جوزها، وفجأة لين بتيجي وبيتصدموا منها وبيفكروا في انه ممكن يكون ما حصلش حاجه، ومش عارفين ازاي يواجهوها، وسون بتفكر في اللي هيقولوه وانهم كانوا كده عشان شربوا، وبتروح تفتح ليها وبتروح بتواجهه في انه ازاي مش فاكر اي حاجه، ودخل اوضه سون وهو سكران، وكانت خايفه لا يعمل مشاكل معاهم كعادته، بس كويس انه بقى بخير وان ما حصلش اي حاجه بينهم، وبتعرفهم في ان بوك اداهم اجازه عشانهم اجتهدوا في العمل، وبتكون هتاخد وجاي وهتمشي، وبيكون مش عارف ساعته فين وفين وفين، واللي سون بتقوله على مكانهم، وطبعا لين بتكون مصدومه ومش عارفه انهم كانوا في علاقه مع بعض اصلا، وشايفه في ان في بينهم انسجام، وده علشانهم اشتغلوا مع بعض فتره كبيره، وبيبان في انهم حبايب ومش بيتخانقوا خالص، وعشان كده لين بتقول انهم هيشتغلوا سوا هما التلاته، وان حبيبها الخاين وجوزها مزيف هيكونوا مع بعض في العمل، وده بيكون صادم لسون جدا، ولين فرحانه ان ده يحصل وهما مش عارفين يعملوا ايه اصلا. فلين بتروح تمشي مع وجاي وبتكون شايف ان وجاي واوك هيكونوا كويسين مع سون، بس هو بيكون مش حابب انها تتحكم في مستقبله وعمله كده، وبيقرر يمشي على طول. فبنروح لاوك وسون اللي بيكونوا لسه تعبانين، وبتقول ان المفروض ما كانتش اتجوزت وهي ندمانه على الزواج منه وبتصدمه، وعشان كده بيعرفها في انها اترقت بفضل جوازها ومش عايزه ده عشان وجاي استفاد منها كده، وبتفكره بكلامه عن ان ليه اتجوزها، ولولا ما هي عارفه ان ده مزيف كانت هترتبك وهتصدق كلامه ده اساسا، وبيعرف انها لما تحب تتطلق منه تبقى تعرفه اي وقت هي عايزاه، وعشان كده بتقرر في انها تاجل الطلاق علشان يدوروا عليهم ويشوفوا اللي عايزينه، وبيكون تعبان عشان شرب كتير وده اول مره، وسون شايفه في انه ضعيف كتير في الشرب، فوجاي بيكون سمع كلامهم عن الطلاق وبيكون مستغرب جدا، ومن الواضح انه يعرف حاجات عنهم، فاوك بيروح بيلاقي جانغ اللي موجود في بيته على طول، وبيكون بيراقبه بامر من بوك وناوي يعرف الحقيقه في الاخر، واوك كل همه انه يعرف من ابوه واللي اهمله هو وامه، وشايف ان ابوه بيهمله جدا، بس جانغ بيعرفه ان الماضي مش هيفيد في اي حاجه، والاهم هو بيعمل ايه علشانه، واوك بيفضل مش عاوز ياخد من بوك اي حاجه، وبيقرر ياخد منه العربيه علشان سون بتحبها، وبيكون غريب وناوي يستغله بقى وكده. فبنروح لسون اللي بتتكلم مع تشي، وبتشوف يون جوه مع تشو بيحضنها وناويه تتخانق معاه، وبتقفل معاه، ولما بيجوا يبوسوا بعض بتروح بتتابع ده، وبيتخض منها بشكل كبير وبتهددهم انها تقضيها على طول، وهيونغ بيحاول يبرر اللي حصل ده وما كانش عاوزها تعرف اي حاجه خالص، وتشو بتشوف انها صاحبه تشي واللي يونغ بيخونها معاها، وتشو مش عايزاها تتدخل طالما ده مش خاص بيها، وبتبدا تعرفها في ان تشي عملت كل حاجه عشانه وعشان يكون كويس، وبيروح يهديها شويه بس مش بينفع معاها، وبتروح عشان تضربه بس تشي بتيجي وبتقرر تدافع عنه، وسون بتكون مصدومه جدا، وتشي بتعرفه انه مرتبط بتاع بنات. فبنروح ليون اللي بتكون قاعده متابعه كل اعمالها، وبيجي لها فون بتشكرها على تبرعها الشهر ده، وبيكون بتعمل اعمال خيريه جدا، وبتقفل معاه لما سون بتيجي وبتروح تشوف ان دي نهايه العالم ولا ليه ولازم تكون كويسه وتهتم بيها، فتشي بتيجي وبتوجعها في انها بتتدخل في علاقتها مع يونغ، وسون كانت هتضربه بالحذاء الغالي بتاعها ده، ولما بتقول ان بيخونها مع تشو يوم بتعرفها علشان هي ممثله مسلسلها الصوتي، وبتروح سون وهي معترضه علشان الحب مش بيبقى كده ولا الارتباط اصلا، وانها ما دخلتش في علاقه مع اتنين رجاله، وتشي شايفه في انهم لازم يحترموا علاقه كل واحد فيهم، ومن الواضح ان تشي بتحبه ومش عايزه تتخلى عنه، وعشان كده بتدافع عنه بالطريقه دي، وبتخلي سون متعصبه جدا، فبيروحوا يلعبوا الالعاب بتاعه الاطفال دي عشان يخففوا التوتر شويه، وسون بتكون عايزاه تفوق لنفسها علشان هي قلقانه عليها وان علاقتها مع يونغ مش كويسه، وبتكون مش عايزه حد يعرف بيها عشان هي فاشله في علاقتها، وبتخلي سون تبكي وبتروح تحضنها على طول.
طول. فبنروح لبوك اللي بيزعق في يون علشان هو دخل الشركة في حوارات وسرقة المال منها، وده مش هيكون كويس وخصوصا للموظفين، وبيقرر يديله فرصة أخيرة علشان هو كان بيبوظ الشركة دي أصلا. فبنروح لسونيا مع تشي وبتكلم على وجاي إنه عارف طبعها ومش عايزاه تشتغل معاه علشان هيلاحظ إن علاقتها مع أوك مزيفة ومش متجوزين كده. فهنا بتكون يون سهران على عملها الكتابي ده وبتقرر تروح تنام، وده وقت ما سونيا تصحى عشان العمل، واللي بتروح مع أوك وبتكون بتنام على نفسها حرفيا علشان ما نامتش بشكل كويس، وبيقرر يهتم بيها وبتفضل عايزة تنام وعايزاه يقول لها إنها لسه جميلة، وبتخليه مستغرب وبتعرفه إن تشي قالت ليها إن وجاي يلاحظ جوازهم المزيف ده فلازم يعيشوا كل يوم أكن يوم عسل بينهم، وعايزاه ياخد على كلامها ويعرفها في إنها جميلة بس بيخليها تهتم بنفسها وبيحرجها، وبيقول إنه لسه معجب بيها كتير وبيأثر فيها وبتشوف إن ده باين إنه حقيقي، ومن الواضح إنها تقع في حبه مع الوقت بما إنه بيأثر فيها كده، وبيقرر يمسك إيدها وبيسوق وعاوز يعرف ده كويس كده في التمثيل ولا لأ، وبيخليها مستغربة جدا. فبيوصلوا وبيكونوا مع بعض في الاسانسير وبيروح يقرب عليها لما الناس بيدخلوا وبيروح يبين ان كل حاجه بينهم حقيقيه، وحرفيا بتكون متاثره وفرحانه وبتقرر تمسك فيه وبيبان انهم ازواج حقيقيين بقى وكده، واللي بيشوف ده هو وجاي. فبيروح يعرفوا نفسهم وان وجاي يبقى القائد التاني مع سون، وبيقول في باله انه هيحل محل اوك اللي لو اتطلقوا، وبياخد الموضوع بهزار كده، وحرفيا في كل حاجه بيعملها سون بتفضل متابعه على طول، واوك بيشوف ده وبيقرر يخبط وجاي، وسون مش بتهتم وبتخليهم يروحوا ياكلوا احسن، واللي بتكون سون هي اللي مجهزه الطعام المنزلي ده، وان اوكي هو اللي مجهز لها اصلا، وبيبان انهم كويسين بشكل كبير بس بركه بيوقعوا في الكلام، وده بما انه عارفه، ولما بيجربوا الطعام بيستغربوا منه بشكل كبير، وحرفيا طعمه بيكون مش كويس خالص، وبتمثل انها بتحبه بما انه جوزها هو اللي عمله، وحرفيا سون بتكون مش بتعرف تطبخ خالص وبيفضل ياكلها، وبيبان انهم حبايب بقى وكده، وفجاه الموظف ده بيصرخ وبتكلمه ان اكيد بوك متضايق علشان في شخص نشر شائعات كتير عنهم، وان جانجا ممنوعه من استخدام المنتجع ده، وان اوكو بارك ممكن يروحوا بما انهم ما استخدموش اي مزايا في الشركه خالص، وبيخلي سون متوتره جدا. فبيكونوا مروحين وبتفكر في انه يروح معاها البيت علشان وجاي حاسه انه شاكك في طلاقهم، وبتقرر تاخده في الاوضه العاليه اللي كان مفكرها حلوه بس بيشوف انها اوضه قديمه حرفيا بس محتاجه تنظيف شويه، وبتقرر في انها تساعده، وبيقول ان عدى وقت طويل على الاوضه دي، واللي بيدخل بيلاقي فيها صور وحاجات كتيره، وبيشوف صورته مع امها وبيفتكر قبل 9 سنين، وبتكون هي اللي استقبلته بشكل كويس، ولما سون بتدخل عليه بيرتبك جدا وبيكون عايز يسجل جوازه مثلا من كل الحاجات دي، وبيشوف هديه عيد ميلاد 30 بصندوق الموسيقى ده، وبيشوفه بيتصدم من اللي شايفه، وبيشوف حاجات جنسيه وبيرتبك منها جدا. فبنروح ليون اللي مع يو وبيخليه يطلع الغسيل ده ومتضايق بشكل كبير انه بيشغله في يوم عمله وبيخليه يتطوع في الاعمال الخيريه معاه. فبنروح لوصول يون لهناك واللي بنعرفه ان ده الملجأ بتاعها، وبتفتكر نفسها زمان، ولما بتشوف يون بتفكر في انه تبرع بغسالات عشانها، ولما بيسمع صوت يو بيقرر ياخدها وبيجروا من المكان ده كله، وهي بتفرح للدرجه اللي بتجري اسرع منه اصلا، وبيوقفها وبيركز فيها، ومن الواضح انهم هيحبوا بعض. فبيقول اسم جون اللي في روايتها وانه جرى عشان محدش يعرف بيه، وبتقول ان ده شخص معجبه بيه اصلا، وبتكون فرحانه بس بتصدمه، فبتمشي وهي مستغربه منه، وبتقرر تشتري مرهم، وبتروح تشوف ان مساعد يون هو يوهان، وبتروح تختفى منه لما بيشوفوا بعض، وبتصدم بشكل كبير. فوق بيكون بيحضر المكان بتاعه اللي هيكون فيه، وسون بتكون بتهتم بنفسها وعايزاه يستحمى الاول، وبتديله ملابس هي جابتها ليه، وبيفرح انها لسه بتربي بيبي القطه. فبنروح ليون اللي بيفتكر وقت ما شاف يون وعاوز يراسلها، بس بيروح يعرف ان يون بتعيش مع سون ودعيه على الحفله وبيرفض ياخده معاه، فبيروح يطلب من اوك انه يدعيه وهو مصدوم اصلا وبيمشي. فبنروح تحضر يون وتشيل البيت بكل حاجه باعتبار ان ده بيت جوازهم، وبيكونوا فرحانين جدا. فانا بيكونوا رايحين كلهم لهناك وبيتبسطوا بالطعام، وجاي بيغلط قدام لين، ويوم بتلحق الموضوع وبارك بيشكر فيه جدا وبيقول انه كان حنين مع البنات وده ايام الجامعه وطيب معاهم، وحرفيا بيفضل يضايق في سون بس جانغ بتقرر انهم يشربوا وبيروحوا يفرحوا وبيلعبوا سوا. فبيعدي الوقت وبينظف معاه وبتاسف ليه علشان كانت مفكره في انه بيعيش حياته وبيرتبط، وبيعرف انه ممكن يعمل ده عادي، وبيروح يقرب عليها وبتفكر في انه يبوسها وهي بتغمض عينها بس مش بيبوسها، وبياخد المفتاح وبيعرفها ان العلاقات دي مش في دماغه حاليا، وبيقرر يمشي وهي قلبها بيدق اكتر وبتفكر فيه في كلمه شيء وشكلها تقع في حبه، وبتقرر تروح تطلعه وبتقرب عليه وبتروح تبوسه بالفعل وبتصدمه جدا وهو بيحب ده. فبتفتكر وقت ما كانوا سكرانين وبيروح يساعدها في شعرها وبيأثر فيها، وبيقرر انهم ما يخلعوش الخاتم وعاوزها تكون شريكته، ومش بتصدق وشايفه في انه ظريف جدا وبيفرحوا جدا. والجزء بيخلص علينا، فما تنسوش توصلوا الفيديو ده ل1000 لايك يا حلوين علشان انزل لكم الجزء الجاي، وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. سلام.